السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم اخواني الكرام؟ ان شاء الله تكونوا بخير وسلامة. اخواني، من باب انه لازم كل فني وكل عامل بهاي المهنة يكون فاهم وعارف جميع طرق اللف وجميع التوصيلات لنفس المحرك. حبيت أنا أعمل هذا الفيديو اليوم على أساس إنه أورجيكم أكثر من طريقة توصيل توازي أو نصف توازي لمحرك 1400 دورة. طبعا بعد ما سألني أحد الأخوة عن التوصيل الثاني اللي هي مش معروفة للجميع تقريبا. أنا هذا اللي لاحظته. في توصيلة معروفة للجميع وفي توصيلة تقريبا أنا بعرف إنها مش للكل، يعني بعرفها. فحبيت اني انا اليوم اورجيكم الرسمتين، وعلى اساس نقارن بينهم ونشوف انه نفس الرسمات ولا لا، ومن باب انه احنا نتعلم جميع التوصيلات على اساس اذا مرت معانا، اذا شفنا هاي التوصيلة في احدى المحركات نعرف انه هذا توازي. لانه الاخ اللي سألني شاف التوصيلة هاي في محرك وما عرفها، جاء وسألني عنها، فأنا أخبرته أنها نصف توازي عادي ما فيها أي مشاكل. فخلونا الآن ننتقل إلى الرسم مباشرة. طبعا أنا راسم الرسمتين وجاهزات على أساس أنه إحنا ما بدنا نطول نتأخر بالفيديو. الآن زي ما انتم شايفين الرسمة هاي المعروفة، هي المعروفة للجميع، اللي هي محرك 1400 4 أقطاب. طبعا هذا فاز من الفازات. المحرك بكون فيه 12 مجموعة بالكامل، فيه 12 مجموعة، كل فاز فيه 4 مجموعات. هاي توصيلة النصف توازي المعروفة اللي هي بنوصل احنا الأولى. طبعا هذا أحد الفازات زي ما حكينا، اللي هو المجموعة الأولى والمجموعة الرابعة والمجموعة السابعة والمجموعة العاشرة. بنوصل احنا نهاية الأولى مع نهاية الرابعة، ونهاية السابعة مع نهاية العاشرة. وصلات داخلية. طبعا هذول وصلات داخلية، أنا حبيت أعمل ألوان مختلفة على أساس تكون واضحة. وطبعا وبنوصل نهاية أو بداية، عفوا بداية الأولى مع بداية السابعة على سلك وبنخرجه للروزيتا، وبداية الرابعة مع بداية العاشرة على سلك وبنخرجه للروزيتا. واحدة بتكون يو والثانية يو 1. هاي بالنسبة للرسم الأولى المعروفة اللي هي فيها وصلتين نهاية بنهاية داخليات. الآن خلونا نشوف الرسمة الثانية، عفوا. طبعا هاي الرسمة الثانية هي بنفس المجموعات ونفس الشيء عند، بس لكن بيختلف طريقة التوصيل من الداخل. الآن احنا عنا بنوصل نهاية، لاحظوا نهاية الأولى مع بداية السابعة، نهاية الأولى مع بداية السابعة. وهي هي التوصيلة اللي كانت لسألني عنها الأخ، أو اللي هي مش معروفة عند الكل. بتكون نهاية الأولى مع بداية السابعة، يعني نهاية المجموعة مع بداية المجموعة المقابل إلها. الآن عندنا 4 مجموعات في المحرك أو في الفاز، عندنا 4 مجموعات زي ملفات التشغيل، يعني 4 محركات. طبعا بتنفع للواحد فاز لملفات التشغيل هاي التوصيلة. عندنا 4 مجموعات. الآن بنوصل نهاية الأولى مع بداية اللي مقابل إلها، اللي هي بتيجي رقم 7 المقابل إلها. يعني عندنا ال4 مجموعات بهذا الشكل موجودات، نهاية مع بداية المقابل إلها، نهاية الأولى مع بداية المقابل إلها. وطبعا نهاية الرابعة مع بداية العاشرة اللي هي مقابل إلها كمان بتكون. وطبعا بنوصل بداية الأولى مع نهاية العاشرة، بداية ونهاية، بداية الأولى مع نهاية العاشرة على سلك وبنخرجه لبرا، وبداية الرابعة مع نهاية السابعة
على سلك وبنخرجه لبرا لروزيتا. هاي يو وهاي يو 1. طبعا لو بتلاحظوا احنا عندنا التوصيل نهاية في بداية في هاي الرسمة. في الرسمة الأولى اللي شفناها نهاية في نهاية. معنى نهاية بنهاية لما يكون المحرك موصول نهاية في نهاية، فإذا راح يخرج معنا البدايات للروزيتا. نهاية في بداية، فإذا راح يخرج معنا بدايات ونهايات. الآن راح يخرج معنا هنا في هاي الرسمة بداية مع نهاية. لاحظوا بداية الأولى مع نهاية العاشرة، وبداية الرابعة مع نهاية السابعة. يعني بداية مع نهاية وبنخرجهم على سلك لبرا، ومن الجهة المقابلة بداية ونهاية على سلك لبرا. عكس هذيك الثانية الرسمة المعروفة بدايات كلهم. فهاي هي الفرق بينهم. الثنتين نفس توازي، والثنتين بيأدوا نفس الغرض، والثنتين يعني بعطونا نفس القوة وما في أي فرق. طبعا أنا شفتهم يعني في المحركات، شفت هاي وشفت هاي. بصراحة حتى أنا شفت أكثر اللي هي الغريبة اللي هي هاي الموجودة أمامنا الآن، شفتها أكثر. طبعا اللي بحب ياخذ لها صورة للتوصيلة لازم يا اخوان نعرف التوصيلات. يعني حتى لو انه ما بدك تستعملها لازم تعرفها، على اساس اذا اجاك محرك موصول بهاي التوصيلة تكون انت عارف شو توصيلة المحرك. وهاي هي، ما بدنا نطول اكثر من هيك، وان شاء الله بتستفيدوا من المعلومات. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.